كم باب مر من قدامك وما فتحته؟ باب تجربة، باب رزق، باب زواج، باب دراسة، وقلت باكر ولا مو بوقته. بس خلني أقول لك شيء من الآخر، الحياة ما تنتظر حد، وانت بتجلس تجهز وتخلص. الباب ما ينفتح بروحه، اللي تحسبه مستحيل يمكن بس يباله خطوة. الخطوة الأولى مو بلازم تكون مثالية، بس لازم تصير. ابدأ. بتخاف؟ ترى عادي. بتحس انك مو مستعد؟ بعد طبيعي. بس لا تتم واقف عند عتبة الباب. افتح، ادخل، شوف وين بتوصل. يمكن توصل مواصيل ما حد وصلها حتى في نطاق العائلة. ترى العمر يمشي، والباب يا تفتح اليوم يا بيصير ذكرى باكر. اسعى لرزقك، ابدأ ولو بخطوة. ابدأ اليوم، توكل على الله.